شخصية لبنانية أدهشت العالم بأسره بعطاءتها وإنجازاتها، وأغنت بمعلوماتها مضمون أكبر كتاب في العالم. القنصل حامد أبو ظهر مبدع لبناني بنى بالإصرار من الصفر، يحمل دكتوراه في القانون الدولي من روسيا، وهو قنصل لبنان الفخري في البيرو منذ عام 2018. يحرص على حمل هموم الجالية اللبنانية في أمريكا اللاتينية، وعلى إبقاء روابط اللبنانيين بأصولهم. عام 1985 غادر الشاب اللبناني حامد أبو ظهر للدراسة في موسكو روسيا، وبعد إنهائه الدكتوراه في النزاعات الدولية عاد إلى لبنان مع أسرته الصغيرة التي أسسها هناك آملا أن يلقى في بلده الحبيب عملا، لكن ذلك لم يحدث نتيجة وضع البلد آنذاك، فشد الرحال إلى العاصمة الكوبية هافانا. بدأ في كوبا من الصفر، وفي بلد كان من المفترض أن يدرس فيه وجد نفسه يدرس هناك، فتعلم اللغة الإسبانية في 3 أشهر لينطلق إلى العمل. وسرعان ما أسس ابن صيدا شركته الصغيرة في هافانا، وبعد عام واحد أصبح أبو ظهر مستقلا ماليا وفتح أبواب التصدير نحو البيرو. يعتبر القنصل أبو ظهر أن الحياة رحلة كفاح يجب خوضها، وبعد فترة قصيرة استطاع من خلال شركته التجارية الصغيرة أن يحصل على وكالة هافانوس للسجار الكوبي وملحقاته في البيرو. حاصل على العديد من التكريمات والأوسمة، وسام الصداقة الروسي من روسيا عام 2025، وهو أعلى وسام رئاسي روسي يمنح تكريما لشخصيات أجنبية تساهم في تمتين وتطوير العلاقات مع الدولة والشعب الروسي. ومؤخرا تم تعيينه سفيرا للثقافة والعلوم الروسية، فضلا عن تكريمات محلية كان آخرها تكريما من بلدية جيزين. يمكنكم قراءة الموضوع كاملا على موقعنا.